عسلامة البنات، ان شاء الله تكونوا بخير الناس الكل. توحشتكم برشا. اليوم رجعت لكم بجولة معايا، ايامات مختلفة مش في نفس النهار، بحكم في رمضان ما خرجتش، وفي العيد وطنا طقس خايب ما فرهدتش الصغار، وصاي العطلة وفت حسيلو. كيما تشوفوا لهني حبيت ندلل روحي، خرجت انا ونوروسة صاحبتي بعد الخدمة، مشينا فطرنا في مشاوي معز اللي يعرفه في جابس، ثنية مطماطة حدا منتزه فله. مشينا فطرنا restaurant راقي برشا بصراحة، حاجات بنينة برشا، أسوام فما في المتناول وفما الغالي موجود، حصيلو كل قدير وقدرة، ديما نقول كل قدير وقدرة. حصيلو حبينا هيك نفرهد رواحنا شوي ونفرهد روحي حتى أني نرتاح شوي من stress. عملنا دورة قبل ما نمشوا نفطروا، ولهني صورت لكم شنو هبطنا في l'entrée، هبطنا بريك كيما تشوفوا راهو restaurant مضخم ياسر. صورت لكم هيك شوي شوي خاطر ما نجمش نصور، فما ناس عملنا كل شيء. البلاصة اللي فرغانه حاسيلو صورتها لكم. لاني هبطت اني escalope panée، صدقوني plat محترم فيه طرفين كبار، escalope panée وفيه فريت، سلطة مشويه، روز كيما تشوفوا حاسيلو تسطيره، حاجة بنينه برشا. وحاجه اهم حاجة انها فريشكه برشا، يفرحوا بينا الحق هكا حدهم، ربي يبارك لهم. ننصحكم حاسيلو اللي ما يعرفهاش يمشي يجربها. ولهني نهار السبت العشية عملت للصغار همبرجر في الدار، لحم فوحته حاسيلو بلي موجود عندي في الدار، خذيت الخبز حاضر، هذا خبز همبرجر يبيعوا فيه في الكوشة نتاع شارع محمد علي، la baguette نتاع شارع محمد علي ب500 فرنك فريش، كل يوم ووقت، كل يوم ويوم يطيبوا. لهني سوتيت شوية بصل وشوية طماطم وشوية فلفل، زاد بنه على بنه على طريقتي، كل واحد يعمل على طريقته. اني لهني عملت هريسه ومايونيز، وعملت ال sauté نتاع البصل واللحم والجبن شرايح كهو، ما يحبوش الصغار الخس والطماطم ما حطيتش فيه. بالنسبة لي اني عملتها في ماكينة البانيني، راهو بنه، ننصحكم تجربوا، بنين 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 برشا، كل واحد يعمل باللي يحب. ولهني نهار لحد شيخت لهم الجو، عملت لهم كسكسي بدجاج وطاجين وعظام كيما حاسيلو قاعدين تشوفوا. وعشيت لحد pourtant راهو الطقس جي خايب شوية، ما قلت هيا عادك هاو صغار ما تفرهدوش، نهز نفرهدهم. هو المنفس الوحيد اللي عندنا في جابس لصغيراتنا، والله عندنا كل بلايصه هذه اللي نجموا نفرهدوا فيها صغارنا. عندنا manège صغيرون اسمه فرهود، كيما دحدح، اما مش في كبر متاع دحدح، لا لا هيك صغيرون. هزاتهم. عجبتني لهني التصويره متاع العلامات بصراحة، ان شاء الله ديما اخوان يا ربي. هذه هيك صورت لكم شوي شوي الاجواء. فيها ما فيهاش راهي كما قلت لكم راهو صغيرون، ما فيش برشا لعب، اما الحق الصغار يتفرهدوا فيه، والله يتفرهدوا فيه. اني بحكم ما هزتهمش في العيد خاطر ما نحبش بصراحة الزحمة برشا، pourtant والله امس راهو يتسمى معبي من نهار لحد معبي برقدي. ما بقيتش حاسيلو برشا خاطر الطقس تقلب في الليل برد. بعد 7 حاسيلو وني لهني هذه التصويره هذه بعد 6 وحاجه حاسيلو. كيما تشوفوا هذه الالعاب اللي موجودة فيه، ما ركبتهمش في الكل، حبوا يلعبوا في الكراهب، ركبوا هما وباباهم، عملوا حاسيلو لعبه تريح باهي. شهودة ركبت وحدها كيما تشوفوا، وجهاد ركب مع باباه، بحكم مازال صغيرون ما ينجمش يركب فيها واحدة، واني ما ركبتش، نخاف، اني نخاف ما عنديش وسع بال هيك للحاجات هذه. هكا هاو عملوا حاسيلو تفرهيده باهيه، عملوا جو باهي. كيما قلت لكم ما لعبتهمش في الالعاب الكل، جهاد حب يلعب في برشا العاب، وطقس بارد بارد بارد، واني خوافه راني على صغاري ما نحكي لكمش، ماذا بيا في الهواء ما نخليهمش يلعبوا خاطرهم مراضه، surtout جهاد مراض برشا، بقي شاهد ما شاء الله كبرت بنتي، اما ديما نخاف ديما نخاف. ولهني بعد ما لعبوا وشاخوا وتفردوا هزتهم وتعشوا في توبيتو، و bye bye وبسلامه، bye bye.